في لحظة ضعف، في لحظة فرح، دايماً في حاجة تقدر تعملها، في لحظات بتكون صعبة علينا إننا نقدر نتحملها. تعالوا نسمع إيه اللي حصل مع أحمد. أنا ميرفت الداوودي وده بودكاست قطوفها دانية. أحمد طفل صغير كل يوم يشوف أمه وهي بتصلي، وبعد ما تخلص ترفع إيديها وتدعي وهي متأثرة. سألها في يوم: هو ربنا سمعنا؟ ابتسمت مامته وقالت: ربنا أقرب لينا من أي حد. ربنا سبحانه وتعالى قال: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. بسرعة رفع أحمد إيده وقال: يا رب عايز حاجة حلوة. ضحكت أمه وقالت له: الدعاء مش بس لما نكون محتاجين حاجة، ده باب مفتوح بيننا وبين ربنا. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال: الدعاء هو العبادة. خليكوا دايما عارفين إن الكفوف اللي مرفوعة بالدعاء عمرها ما ترجع فاضية. حتى لو ما خدتش اللي طلبته هتاخد راحة وأجر وحاجات أحلى كتير مما كنت تتخيل. الدعاء مش مجرد كلمات بتتقال، الدعاء يقين بإن ربنا بيسمعنا وبيشوفنا، وإن كل اللي بنطلبه هيجي في الوقت اللي ربنا يشوفه مناسب وبالطريقة اللي فيها خير لينا. مفيش حاجة بتضيع عند ربنا، حتى الدموع الصامتة اللي بتنزل في السجود والأمنيات اللي بنهمس بيها في أوقات الخلوات. النهاردة خد لحظة كده بينك وبين ربنا وادعي، يمكن تكون دعوتك سبب في تغيير حياتك. واشوفكم بكرة مع حكاية جديدة، وكل يوم هناخد من الخير حبة وقطوفها دانية.